يلا السلام عليكم في شانيل نورا. كنحب نشكر كل لي بيرسون اللي تابوناو جوسكا اوجوردي والناس اللي كيتابعوني، وكنحب نقول لكم الناس اللي بغاو لا فيديو ولا بغاو ايفيكتيمون بغاو عجباتهم هذاك الشيء اللي درت في لا فيديو، ما ينساوش يشتركوا ويديروا لايك وسورتو يكليكيو على الجرس باش يبقى يوصلكم كاع الجديد ديالي. ما تنساوش تبارطاجيوه اوسي مع لي زامي ديالكم، الاصدقاء ديالكم، المعارف ديالكم، اللي ايفيكتيمون شفتوا انه داك المواضيع اللي كنقدم سا لي زانتيريس، سيرتو ان فيت في لي جروب واتساب، في لي زوتر ريزو سوسيو كوم فيسبوك، انستغرام اي كومباني. داكوغ. الوغ اليوم كيما وعدتكم، حيت في لا فيديو الاولانيه اللي كنت لونسيت على الحوايج قلت لكم غنهضر على الريجيم جوستومون والتجربه اللي غادي نخوضها ان شاء الله مع الريجيم، حيت انا قلت لكم غادي نبدا الريجيم، ودايوغ انا بديتو اليوم الاثنين، راه بديت الريجيم ديالي واللي غادي نبريزونطيه لكم، واللي غنبريزونطي لكم لمن يهمه الامر يتبع لو ريجيم، وان شاء الله نتوما غادي تشوفوا ليفوليسيون ديال هذا الريجيم في لي فيديو اللي جايين. يعني افورس ا ميزور انني نكون غندير ريجيم غتبان لكم ايفيكتيمون واش ايفيكتيمون طيحت ولا ما طيحتش. داكوغ. نسيت اش غادي نقول. قطعوا الريجيم هذا ان شاء الله اللي بديتو، واللي بغى يخوض معايا التجربه ويبدا معايا، غير نحب نقول لكم ان فيت في النظام الغذائي او في كل الريجيمات اللي كيتبريزونطاو كاينه واحد الحاجه اساسيه، هو الماء. خصكم تشربوا بزاف الماء، انفيرون 3 لتر دو، 3 ديال الليترات ديال الماء، مزيان الماء. خصكم ديروا شويه د لا مارش. الناس اللي مازالش عندهم سبور او ما يقدوش يديروا سبور يقدروا يتمشاو على شي نص ساعه حتى ساعه ديال المكانه، بحال مثلا الناس اللي كيديو ولادهم المدرسه مزيان ليهم يتمشاو، الناس اللي ما يقدوش في العشيه يمشيو للمارشي يحركوا رجليهم، يمشيو مثلا حتى لشي بلاصه ويرجعوا، ماشي مشكل، لانه لو سبور سي با غراف. غير هو اللي ما يقدش يدير سبور مشي راه مزيان، راه مشي حتى هو راه كيساعد على نقص في عفات بور بيسي لو بوا. هاد لو ريجيم اللي غنقول لكم مجرب، لانني انا خديته بواحد لو جروب سميتو ميغرير ني با ان ميراكل، والناس كانوا تبعوه وكانوا ايفيكتيمون طيحوا حتى 2 كيلو باغ سيمين، يعني في السيمانه. هما نورمالمون كانوا كيبداو الجمعه اللي موراها كيعطيو ساعه فوروم كيهضروا للناس اللي قدموا لي توصا، تقدر طيح حتى 2 كيلو في السيمانه الا تبعتي اكزاكتومون. هاد الريجيم عاوتاني باغمي الخاصيات ديالو هو انه كتاكلي 5 ديال الوجبات. بالنسبه للريجيم 5 ديال الفترات كتاكلوا في 5 ديال الفترات. داكوغ. غير نحب نقول لكم اللي كيبغي يبدا شي ريجيم، واحد الحاجه خصكم تحطوها في بالكم، انه الريجيم الا ما كانش عندكم العزيمه لا فولونتي راه ما تقدروش تبداو اي ريجيم. بحال قطع ديال الكارو، اللي ما عندوش العزيمه انه يفكر الفكره ديال انه يقطع الكارو ما يقطعش الكارو، بحال هكا الا ما عندكمش فكره انكم طيحوا الوزن راه ما يمكنش. خص لا فولونتي، خاص العزيمه، خصكم تكونوا عارفين اكزاكتومون شنو بغيتو ومتاكدين انكم غتقدروا توصلوا هاد المسيره هذه ديال لو ريجيم. انا بيان سور جي بري لا ديسيزيون وخديت لا فولونتي، قلت انا عندي العزيمه، بغيت نقص، وغيزون بور لاكيل غنبريزونطي لكم هذا الريجيم. ودايوغ كيما قلت لكم في الاول غادي تسويفيو هاد ليفوليسيون، دايوغ نتوما براسكم غادي تقدروا تقولوا لي في التعليقات واش ايفيكتيمون نقص ولا ما نقص. انا بديتو اثنين اليوم اللي هو لو 2 اكتوبر 2 اكتوبر، وانايا كل سيمانه غنعطيكم اكزاكتومون واش نقصت ولا ما نقصتش، وشحال نقصت اكزاكتومون من الكيلوات. الناس اللي مهتمين بالامر يتبعوا بحالي اون سو موتيف، نديرو شويه ديال التشجيع لبعضياتنا، وان شاء الله باذن الله غادي نوصلوا. الوغ الريجيم قلت لكم 3 ديال الفترات، غنبداو فتره ديال الفطور. فتره ديال الفطور خصكم تفطروا ما تفوتوش 8 ونص. الناس اللي كيفطروا مع ولادهم كيفطروا معاهم في هذه الوقيته هذه. وعندكم 3 ديال لي منيو، 3 ديال الاختيارات، نتوما تختاروا على حسب الذوق ديالكم، على حسب داكشي اللي كتاكلوا. غير هو الا اختاريتوا وحده من هاد الثلاثه هادو ديال لي منيو خصكم تبعوا الريجيم كامل بنفس المنيو. سيتادير المنيو الاول قهوه وحليب زائد توست ولا خبز ديال الزرع، غير واحد هكا 20 غرام ديال الخبز ديال الزرع، زائد جبنه شنو هي، يا اما كيري يا اما جبلي، يا اما كيري هذاك جبلي ديال كيري، يا اما فرomاج بلون. اوكي، هذه الوجبه هذه بلوتو المنيو الاول. المنيو الثاني تقدروا اللي ما كتعجبوش قهوه حليب تقدروا تاخذوا بيضه مسلوقه وحده، مطيشه وحده، و توست خبز ديال الزرع
توجور كنأكد على الزرع، لان في الريجيمات سورتو الزرع مهم، خبز ديال الزرع مهم لانه كيساعد على الهضم. داكوغ، خبز ديال الزرع مع فروماج. داكوغ، نعاود بيضه مطيشه، خبز توست ديال الزرع، ياك بان دومي دو بريفيرونس، بان دومي راه كيتباع في المنيو الثالث اللي هو ياغورت ناتور. ياغورت ناتور، دانون ناتور ولا ياغورت ناتور، باسكو دانون سي اون مارك اللي ما كيبغيش دانون يبغي يشري جوده ولا شي حاجه اخرى، داكشي علاش كنفضل نقول ياغورت ناتور بلس فروي، يعني فاكهه دو بريفيرونس تفاح. تفاح مزيان. داكوغ، كيحرق الدهون وكيساعد على الهضم وكيساعد على الاشباع، لانه هو كيجيك واحد الحاله ديال الاشباع، كيعطيك واحد لو سونتيمون ديال الغاساسي تا هو. الوغ دابا هادو لي 3 منيو تختاروا واحد فيهم وهذا الفطور. كيجي البريك مع العشره تاخذوا سوا ياغورت ناتور سوا فاكهه. لتذكيري فقط، في الريجيمات لا يسمح باكل الموز والعنب، لي بانان اي اوسي ان فات لي ريزان ممنوعين منعا باتا. علاش؟ لان لي بانان شويه ثقال على المعده، والعنب لانه حلو بزاف، وحنا بما امكن خصنا نقصوا الحلاوه. ذكرت توتالور ملي قلت قهوه حليب، الناس اللي غادي يختاروا المنيو ديال قهوه حليب خصو يكون بدون السكر، والناس اللي ما كيقدوش على بلا سكر يديروا غير شي شويه ديال السكر غير باش يحليو. غير هذه الاشاره فقط. داكوغ. الوغ العشره قلنا يا اما ياغورت ناتور يا اما ان فروي، بريفيرونس يكون تفاح ما عدا الموز والعنب. اوكي، غتجي الوقت ديال الغداء. الغداء غيكون ما بين 12 و 2. غير باش نبريسيزي لكم انه هادشي اللي كنقول لكم راه غادي نحطوه في لا فيديو، اللي بغى ينقل اكزاكتومون هادشي هذا مكتوب افيكتيمون في لا فيديو. الوغ 12 ما بين 12 و 2 هذه فتره الغداء. شنو غادي تاكلوا فيها؟ غتاكلوا فيها اون سالاد، سلطه زائد بروتين، اللي بروتين يا اما دجاج يا اما حوت. ما تفوتوش 150 يعني ما غاديش يحرموني راسهم، يعني ما يحرموش راسهم، غياكلوا متوازن. هذا سو كون ابل ان فيت لو ريجيم ايكيليبري، سي غيكون ريجيم ايكيليبري. 5 ديال الفطرات يعني ولا ضرهم الجوع وقت ما يمشيوش ياكلوا. الا ضرهم الجوع نعطيهم استوس الناس اللي ما علاش غنعطيهم استوس؟ لانه ماشي كاع الناس اللي غيقدروا يصبروا، فهمتيني؟ وهذاك ديال ملي كتحرم راسك بزاف تقدر تمشي وتتلح على الماكله. ماشي هذا هو الهدف انه واحد نقتلوه بالجوع، لا، الهدف هو انه ياكل متوازن ويكون شي حاجه صحيه وبار لا ميم اوكازيون يطيح فيها الوزن ديالو. الا نهضروا على هذه عاد نرجعوا لفتره الغداء. وبيان دي كاين الناس جاهم الجوع، مثلا الناس كاين اللي غيجي ان كرو، عندك جوج ديال الحاجات، يا اما تاكل تفاحه ممكن داكور، او الخيار. الخيار تنقيه تحيد ليه العظومه ديالو الدخلانيين، لان هذيك العظومه كيدير لي غاز داكور، وتقطعوه حتى شويه. الا قدرتي تاكلوا هكاك اوكي، ما قدرتيش دير لي غير قبيصه صغيره ديال المليحه وتخلطوا وتاكلوا. سا يل دون ان فيت ان سنتيمون دو راساسيس، احساس ديال انك شبعان مزيان. كملي ليهم على الغداء بعدا. بيان سور كملي لهم على الغداء. هذا غير استوس اللي جا الجوع يدير هكا، ما يمشيش ياكل الخبز لان التفاح تيحرق الدهون. ما ياكلش بيمو، ما تاكلوش الخبز، داروا المسوس، داروا المسوس مازال. وي بيان سور. الوغ في الغداء ما بين 12 و 2 ما تفوتوش 12 و 2 تاكلوا الغداء ديالكم. قلنا سلطه من سالاد زائد البروتين، ما تفوتوش 150 غرام ديال البروتين، وهو عباره عن سوا حوت او حوت بيض. حوت بيض ولا حتى لي ساردين تما مزيانين، حيت اي سون ريش ان اوميغا 3 ومزيانين. غير هو لي ساردين ما ياكلوهمش بزاف في السيمانه، ياكلوهم حتى 3 فوا بار سيمين، 3 المرات في السيمانه، وما يكونوش مقليين، يكونوا في الفرن او مشويين. القلي لا، ايفيتي القلي، ما كاينش القلي الدسم، لان القلي ما مزيانش لي ريجيم. كاع لي فريتور نساوهم، نساو لي فريتور، نساو الزيوتات داكور. الوغ زائد خضر. الخضره انا ما نقولكمش فوروها او ديروا ليها صوتيوها او هذا، درتوها في الطاجين حيدوا الخضره من الطاجين وكلوها. درتو مريقه كلوها مع كلوا ديك الخضره ديال المريقه بفرشيطه، ولكن ما كاينش الخبز
اوكي يعني ماشي غديروا سوتي ولا هذا، يعني مرقه خذوها مع هذا. فكرتيني فاش مشيت عند الطبيبه هضرت ليها هكا على الريجيم، قالت لي يا بنتي حيدي الخبز وتعلمي تاكلي بالفرشيط. بالفرشيط جوستومون الفرشيط، يعني غديروا مثلا انت وراجلك ووليداتك جالسين، غديري طاجين كبير ولا غديري مريقه كما العاده، غادي تحطي لهم كاملين وانت غتاكلي بالفرشيطه مع هذا البطاطا. بيان سور خضره موجوده الحمد لله، كاين البسباس، كاين القرعه الخضراء، خيزو حتى هي والقرعه الخضراء زوينه بزاف كاع مزيانه، غير هو خيزو في الريجيم، في هذا الريجيم ما يتكالش طيب، هذا هو المشكل، خصك يتكال خضر، دونك ديروه من الاحسن ديروه كيولي حلو حكوه فوالا كيولي حلو فوالا، باش حنا نقصوا شويه ديك الكميه ديال السكريات. كاينه الخضره عاوتاني شنو كاين كوم ليغوم اللي كيتكال، اللوبيا الخضراء، كاين عندكم لي شو تا هو مزيان، كولو اللفت مزيان حتى هو، الدنجال فيه لي غاز، الدنجال فيه لي غاز، ولكن تقدروا ديروه زعلوك مزيان، ولكن تاكلوه بالفرشيطه ماشي بالخبز عاوتاني. يعني في الغدا ما كاينش الخبز نهائيا؟ الغدا ما كاين الخبز ولكن 20 غرام، يعني طرف قد هكا. الا كليتو الخبز ما تاكلوش الرز، حيت كاين الا بغيتي الناس اللي باغيين يحيدوا داك الطرف ديال الخبز غتغومبلاسيوه ب5 معالق ديال الرز، يعني تهزو 5 المعالق مع ديك الخضره، ومع هذاك الحوت ولا الدجاج مع شلاضه حاولوا تبداو بها هي الاولى باش تعطيكم هذاك الاحساس ديال الاشباع. وشلاضه ديروا فيها خس، مطيشه، بصل، خيار، ديروا فيها بصله، خلطوها مزيان، وديروا حتى الخل زوين، الخل ولا الحامض من الاحسن. انا ما كنبغيش الخل، علاش؟ كاين الخل ديال الحامض، وكاين البلوتو ديال التفاح. انا حيت كيجيني زعيق من الاحسن ديروا حامضه علاش؟ حيت الا درتو حامضه غتعطيكم داك لو سونتيمون ديال لو سيل، انه مالح بلا ما ديري الملحه. فوالا ديروا عصروا حامضه وما ديروش الملحه، وديروا 1 معلقه ديال زيت البلديه، غتجي زوين داكوغ. غتجي مع 3:4 جاك شويه الجوع، خذ فاكهه، تفاح ولا الخوخ، دابا الموندارين كاين، خوخ، الكيوي مزيان، اناناس، الليمون عاود فيه ليغاز شويه، واخا فيه ليغاز ماشي مشكل، حيت دابا مع الريجيم مع حنا نقصنا كاع هذا ماشي سي با غراف. وعصير الليمون لا العصير الليمون واخا حنا نديرو كاع الاحتمالات باش لا ما كاينش عصير الليمون. دايوغ داكشي اللي مكتوب هو اللي خصو يدوا اتر سويفي على لتر، يعني خصكم تتبعوا بحذافير ديالو، فهمتيني؟ من غير الا جاك الجوع كما قلنا توتالور تقدروا تاكلوا تفاحه او خيار، ديروه كوم سالاد وتغرينيوطيو باش تحبسوا ديك الاحساس ديال الجوع. اوكي جينا العشاء، ما تفوتوش 7، ما تفوتوش 8، كاع اخصائيين ديال التغذيه والناس ديال لي نوتريسيونيست كيقول لك الكرش مناش كتكون من العشاء ديال الليل اللي كتفوت 7 ديال العشيه. لماذا؟ لان المعده الدور ديالها كتخدم النهار كامل، كتجي واحد الوقيته كتستريح فيها المعده. اوكي دونك ملي كتاكلوا كتبقى في الكرش ديالكم ما كتطحنش حتى لو لوندوما ماتان، عاد ماشي حتى لو لوندوما ماتان، مي بون لو فونكسيونمون ديال المعده خصها ترتاح في واحد الوقيته. هادي دو 1 دو 2 ملي كتاكل في الليل وكتاكل بزاف ديال الماكله فيها لي كالوري، فيها لي كالوري، فيها طاقه، ما كتحرقهاش. علاش؟ حيت في الليل شنو كدير؟ كتاكل كتنعس، دونك ملي كتاكل كتنعس هذيك الماكله هذاك الشيء اش كيقولوا تغدى وتمدى، فوالا تعشى وتمشى، تو طافي. دونك هذيك الماكله كتحول دهون. وحتى واحد الحاجه في الخزان اللي في خويتي يقول لك كلهم قبل ما تاكل، يعني الوجبه اللي كتكون ثقيله، قال لك لان الفواكه كتهضم في 5 دقائق، الماكله كتهضم بعد 5 ديال السوايع. بيان سور اون بلوس دو سا الفاكهه. علاش الفواكه خصها تتكال عاوتاني قبل الماكله؟ باسكو هي اصلا كتساعدك على الهضم، هي كتساعد على عمليه الهضم ديال الماكله اللي غادي تاكل، وكل ما كليتي خفيف كل ما كنتي كتحس براسك خفيف. الوغ هذا دابا الريجيم اللي هو دو توت لي مانيير الوصفه اكريت، يعني مكتوبه، غادي تحط في لا فيديو الا بغيتو تنقلوها. داكوغ دابا هذا العشاء شنو غادي ياكلوا فيه؟ العشاء في العشاء ما تفوتوش 7 ديال العشيه، وغادي تاكلوا فيه يا اما شلاضه سلطه، احسن شلاضه بعدا كتشبع. ديروا ان غران بول كبير، وغتقطعوا فيه الخس، قطعوا فيه مطيشه، الخيار مزيان، بصله، فجل، جو سي با شي حاجه اللي كتعجبكم، مع هذا البطاطا كنحضر البطاطس. لا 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 دونك نساو البطاطا عليكم.
اوكي وغتاكلوا. الناس اللي قدوا ما ياكلوا يعني جا ما فيهمش الجيود هذا يقدروا ياكلوا ان ياغورت ناتور مع شي تفاحه. لا ياغورت ناتور بوحدو اللي ما فيهمش الجو، اللي ما فيهمش الجو، ولكن بما وهو مع الاخوات غيكون شويه صعيب لا ما يديروش شلاضه. انا بديت ياغورت ناتور سيتادير دابا تعشيت بياغورت ناتور ما كليتش شلاضه. يعني هذا الشيء بين ما يولفوا زعما راه مزيان يعني ما حارماش راسك. فوالا جوستومون ولا ضركم الجوع ممكن تاكلوا تفاحه اولا خياره. كتاكل ايكيليبري لانه هذا هو لو ريجيم اليمونتير ايكيليبري. المهم دابا هما شافوا الريجيم ديالك. عندكم اي تساؤلات حطوهم في لو كومونتير وغدير معكم بث مباشر وتجاوبكم على جميع التساؤلات. بيان سور دو توت لي مانيير هذا هو لو ريجيم اللي انا تبعت اليوم. راه داكشي اللي درت فقت الصباح شربت قهوه وحليب. ولكن دابا خصك تاكدي عليهم باش الريجيم لانهم بغاو ولكن خايفين منه. لا ما يخافوش منه. انا والله لا بديتو وحق الله العظيم ما كنكتبش عليكم ولا بديت الريجيم. لا نورا هي جارتي انا نقول لكم الصراحه هي ملي كتبغي ترقاق تترقاق ملي تتغلاض في الصيف تتغلاض لان عاطيها للعراسات. حنا غنصوروها من الفوق ومن التحت باش تشوفوها. غيشوفوا ايفيكتيفمون واش ها دو توت لي مانيير ها شافوني في لا فيديو ديال الحوايج دونك راه شافوا ايفيكتيفمون كومون جو سوي. غيشوفوني في لي زوطر فيديو غادي يشوفوا واش ايفيكتيفمون كاين واحد التغيير ولا ما كاينش تغيير. وراه ان شاء الله غيكون تغيير وراه غادي تلاحظوا التغيير مع الوقت. هذه التجربه انا بغيت نبارطاجيها معكم ديال الريجيم. دابا غتخلي لهم اللائحه في الاخر ديال الفيديو اولا في الوسط. المهم تبعوا الفيديو حتى الاخر. تبعوا الفيديو فوالا جوستومون غادي تشوفوا اللائحه ان شاء الله ديال لو ريجيم وغادي تنقلوه. ولا عندكم شي تساؤلات ولا شي حاجه اخرى مرحبا بكم خليوها في التعليق وانا ان شاء الله باذن الله غادي نجاوبكم اولا اون ديريكت الا درت فيديو ديال اون ديريكت راه غادي نجاوبكم ان شاء الله باذن الله. داكوغ يلا شكرا بزاف وشكرا حتى حسناء هبه اللي كتصورني. يا هانيه الله يودي جارتي دونك انا كنشكرها بزاف لانها حتى هي كتدعمني وكتحاول شجعوها البنات والله الا زعما تستحق وعندها ما تقول عندها افكار وان شاء الله يا ربي. دوكا سوربرايز الفيديو الجايه غادي نديروا فيها حاجه اخرى سوربريز ما غاديش نقول لكم حتى شي حاجه باش تقدروا تسناو هذيك لا فيديو ما غنقول لكم والو شنو غادي نديروا فيها. دونك سوربريز صافي. الوغ شكرا بزاف لكم تبعتوا لا فيديو غتبعوا لا فيديو. ما تنساوش تلايكيو وتشتركوا بالنسبه للناس اللي عجبتهم لا فيديو وما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصل لكم الجديد ديال لي فيديو ان شاء الله باذن الله. الجرس غادي دير لكم التصويره ديالو هنا باش تشوفوه لان كاين بزاف الناس ما كيضغطوش عليه وما كيوصلهمش الجديد. فوالا جوستومون دونك الجديد ديالي وكنشكركم بزاف وتصبحوا على خير. سلامه.